السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة فاطمة مديايا. اليوم جبت لكم طارت الفواكه الحمراء لي فروي روج بتزيين جديد. ان شاء الله تعجبكم، ونرحبوا ايضا بالجدد معنا. ان شاء الله تعجبكم قناتي، ودرقوا داك الجرس ليصلكم كل جديد ودراسات جداد ان شاء الله. ونبدأ على بركة الله بالوصفة. المقادير للعجينة، نبدأ بالعجينة. عندنا بيضة وحدة، قرصة ملح، une pincée de sel و 250 غرام دو فارين، 50 غرام دو سكر و 125 غرام دو بور، 125 غرام زبدة طرية على حرارة المطبخ. نبدأ بالبيض والسكر والملح ونضربوه مليح، دراب يدوي حتى يذوب لنا داك السكر مليح. فوالا نضربو مليح، 50 غرام تاع سكر مع حبة بيض، ونضيفو الفرينة 250 غرام دو فارين، 150 غرام دقيق، خلطوها مليح. هنا استغناو على الضراب، ونخلطو بيدينا في الاخير بدنا نزيد في الزبده تاعنا 125 غرام تاع زبده، 125 غرام زبده، ندخلوها مليح في الخليط حتى نبسو نرملو هذيك لاباط تجينا مرمله. هاد لاباط تجي هايله طريه، جربوها سير غادي تعجبكم. وشنو خاصها تروبوزي مليح، ديريها اختي لا كنتي باغيه تخدمي بها ديريها قبل الليله من الاحسن، وإلا كنتي مقلقه معليش ديك ساعتين 3 سوايع 4 سوايع في الثلاجه، خليها ترتاح هكذا. نلموها مليح، نديروها في فيلم اليمونتير، نخليوها ترتاح في الثلاجه. وتشوفوا كيفاش تجي طريه. فوالا من بعد نجبدوها نديروها بابي كويسون هكذا، نخلوها من الاحسن. هاد الطريقه تحلي بها العجين باش ما تضيفيش ديك لافارين اللي تنشف لاباط. من الاحسن هكذا بين ورقتين من البابي كويسون. حلي لاباط تاعك هكا، تشوف الطريقه هكا تجيك ساهله، ما تلصقلكش وما تضريش باش تزيدي لافارين. فوالا نحلوها مليح حوالي 1 سنتيمتر، 1 سنتيمتر تاع علو، ما ديريهاش رقيقه بزاف. نحاول نوسعها باش المول تاعي اللي نديرو شويه كبير. هنا نجيب المول تاعي ونبدا نحط. كتشوفوا تجيك ساهله بالبابي، هذا الورق طاي تجيك ساهله ما تقطع لك. نضغطوا عليها مليح قبل ما نحيدوا البابي. والآن نجيبوا المول ونقلبوا لاباط. كتشوفوا كيفاش تجي سهله من يكون الورق طاي، طريقه سهله. ضغطوا مليح قبل ما تنحوا البابي.
فوالا نحن البابي بالسكين نحو دوك الاطراف العجينه الزائده، وهذيك العجينه اللي تبقى نخدموا بها وريدات صغار، اوراق، ونخليهم يطيبوا، ندخلوهم يطيبوا مع لاطاط. هنايا نتقبوها باش ما تنفخش، ونزيدو نديرو البابي، نرجعو داك البابي اللي كان فيها، ونحطو حاجه ثقيله، اي حبوب جافه. انا عندي هاد اللوبيا راكم تشوفوها كيفاش راهي طايبه، دائما نستعملها في لي طارط، ومن بعد كي نكمل نرجعها نعاود نستعملها مره اخرى. نعاود نزيد شويه وريدات، نوريكم الطريقه بلاباط اللي بقات. باش ما زدتو الوريدات يجي مليحه. فوالا هي طابت، خرجناها، نحيو لو بابي ونبداو نخدموه في لا كريم. نديرو نص لتر تاع حليب مع ملعقه صغيره من الفانيلا، ونديرهم يطيبوا. ونعاود نديرو 4 جون دوف، 4 نتاع صفار البيض، 50 غرام من السكر، و50 غرام من الفرينة من الدقيق، ونخلط. نتحصل على هاد الخليط، والحليب راه يغلي. كي يغلي نبدا نزيدو بشويه باش ما يطيبش داك البيض، نزيدو غير شويه، نحلو مليح. نعاود نزيد الماء الكميه تانية، نخلط مليح حتى تحل هذاك البيض والسكر، ونرجعهم لاكاسرول اللي كان فيها الحليب باش يطيب لا كريم تما. نحطوها فوق النار ونبداو نحركو حتى تبداو يخرجوا دوك الفقاعات هذوك، عرفوها بلي طابت. فوالا تشوفوا لي بول بداو يطلعوا. خلاص هنا نطفي النار، نديرها في اناء اخر باش ما نخلوهاش تبرد في لاكاسرول، باش ما ديرش ديك القشره وما تزيدش طيب تاني بديك السخونيه تاع لاكاسرول. فوالا هذه جات لا كريم تاعنا، نعمروها في لاطارت ونبداو الديكور. شوفي قطعت شويه تاع لي فريز هكذا رقيق، نغطيو به لو فون هذاك فوق لا كريم، نخليوش لا كريم نخليوش بزاف الفراغات باش لا كريم ما تبانش. هكذا بهذا الشكل. زدت حبيبه تاع عنب، فقط تزيين على حسب الاختيار كما دائما نقول لكم في الفيديو. تزيين كل واحد والذوق تاعو، كل واحد كيفاش يبغي يزين. انا زدت حبيبات تاع رمان كانت عندي. الا عجبكم الفكره نتاع الرمان شرو حبيبات يكونوا حمر، انا شويه كانوا غاز دونك ما عطاوش لا كولور. ونعاود درت دي فريز هكذا كاملين ماشي مقسمين، ولا عطاو منظر جميل. عاد رشيت حبيبه تاع رمان، عجبتني الفكره تاع الرمان. ومن بعد لي فرامبواز على فان، حبات تاع لي فرامبواز. ونحطو داك لي فلور تاعنا اللي طيبنا، كتشوفوا كي جاو هايلين في المنظر، عطاو منظر جميل وحاجه جديده. كتشوفوا هذا هو لاطاق نتاعنا كي كملت، هذا هو الشكل تاعها الاخير.
منتجات جميلة جدا شكلا ومذاقا كما راكم تشوفوا. وإلا عجبتكم ما تنساوش تشاركونا تطبيقاتكم في الفيسبوك على الجروب كل صباعك، أو على الصفحة فيسبوك ولا على انستغرام، وتخلونا آراءكم ودي كومنتير شابين كما نتوما. أيوة، السلام عليكم، ووصفة تانية إن شاء الله.